I want your love, se dashnin time garant e ke. A din sa jam tu e ndjej, për ty sa here jam dhe. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم في فيديو جديد على قناة حمودي MF. يا رب ان شاء الله تكونوا بالف خير. تحية طيبة كل من قاعد يشاهدنا. وقبل لا نبدي بشرح هذا الفيديو، اتمنى تشتركون بالقناة وتضغطوا ال like وتفعلون جرس الاشعارات، ولا تنسون التعليق الحلو مثلكم. اليوم ان شاء الله جايبكم تطبيق لوح بطاقة جوجل بلاي، وراح اعلمكم الطريقة الثانية ايضا بنفس الفيديو وشلون تحصلون على النقاط بكل سهولة. طبعا البعض راح يسألني شنو السبب انه اغلبية الفيديوهات كلها عن ربح بطاقة جوجل بلاي. عزيزي، هذا اللي قاعد ننزله هاي تقريبا شبه سلسلة عن ربح بطاقة جوجل بلاي، وان شاء الله بالفيديوهات القادمة راح يكون فيديوهات متنوعة بالقناة، ولكن حاليا احنا مستمرين بسلسلة ربح بطاقة جوجل بلاي، وان شاء الله راح اكون وياكم، وان شاء الله تابع تعليقاتكم. اللي يحب انزل له شرح عن اي تطبيق يكتب لي بالتعليقات، التعليق اللي ياخذ اكثر لايكات يدلل من عيوني واسوي له شرح. فقبل ان بشرح هذا الفيديو اشتركوا بالقناة واضغط like وفعل الجرس، وايضا لا تنسى التعليق الحلو مثلكم. خلونا نبدأ بشرح التطبيق. مثل ما تشوفون هذا هو التطبيق، اسمه هوك موني، تطبيق صادق، وانا طبعا شفت له اثباتات سحب، ولهذا السبب جيت اشارك التطبيق وياكم. واجهة التسجيل بالتطبيق كلش سهلة. أول ما تفتح التطبيق راح يطلب منك التسجيل عبر حساب الفيسبوك أو حساب الجيميل الخاص بك. أنت تختار حساب جوجل بلاي أو جيميل، واحد منهم، وأكيد نفس الشيء اثنينهم. فأنت اختار حساب الجيميل الخاص بك أضبط حتى شنو تحصل، يصلك الكود البطاقة على حساب الجيميل. مثل ما تشوفون شباب، بعد ما تحملون هذا التطبيق راح تطلع لكم هاي الواجهة مثل ما تشوفوها أمام عينكم. هاي الواجهة بيها شغلتين، تابعوا وياي الشرح للأخير حتى تفهمون السالفة شنو. خلونا نفعل لكم ميزة القلم. تمام. بيها شغلتين. هسه مثل ما تشوفون أول ما تجون هنا يقول لك أدخل رقم هاتفك، أدخل مثل ما تشوفون كلها أدخل رقم هاتفك. إذا نجي حتى لو نحمل التطبيق راح يطلب من عندنا إضافة رقم الهاتف الخاص بينا. فهاي مشكلة تواجه الأغلبية اللي أكو فيديو شرحته سابقا بالقناة أيضا طلع لهم هذا الخيار، فقالوا لي شلون احنا نريد نحمل التطبيق يطلب منا رقم هاتف ويوديني على صفحات ثانية. فمو مشكلة، هاي شي بسيط، وهسه راح نعطيكم اياها شلون نتخلص من هاي. وايضا عندنا العروض مثل ما تشوفوها، العروض قليلة جدا، ماكو يمكن بس 9 عروض، قليلة جدا ونقاط قليلة. ويعني هاي احنا بهاي الحالة راح نقيس اذا نحصل بطاقة جوجل بلاي. ولكن تابعوا الشرح وياي، راح اخليكم تحصلون على النقاط بكل سهولة وعدد هواي من النقاط، وايضا تطبيقات كلش سهلة تحملوها. فنجي نخرج من التطبيق بشكل رسمي. راح اترك لكم رابط هذا ال VPN بالوصف. هذا ال VPN اولا ما ينحظر حسابك ولا تخاف من اي شيء. هذا ال VPN سبق ان تكلمت عنه. هذا ال VPN انا مخليكم نسخة مجانية واكو نسخة مدفوعة. هاي نسخة مجانية ونسخة كاملة. فاذا انت حملت غير VPN، انا مو على مود حتى انت تستخدم ال VPN، ترى انا لا صاحب ال VPN هذا ولا اي شيء، بس اذا انت استخدمت غير VPN وحظر حسابك لا تقول ليش انحظر. انا انصحك بهذا ال VPN، وهذا اضبط VPN وبه خصوصية تامة. فبعد ما تحملون ال VPN والتطبيق اللي تلقونه بالوصف، راح نجي ندخل على تطبيق ال VPN. بعد ما ندخل على تطبيق ال VPN راح تطلع لنا هاي الواجهة. نجي على هذا الخيار اللي تشوفونه امام عينكم، نضغط على هذا الخيار وراح نختار هاي الدولة United States مثل ما تشوفوها، نضغط على هاي الدائرة. تمام، حاليا حول على United States يعني الولايات المتحدة الأمريكية. فبعد ما يحول مثل ما تشوفون حاليا اشتغل عندنا ال VPN. من تطلع لنا هالواجهة اشتغل. هسه وين راح نرجع؟ راح نرجع على هذا التطبيق اللي شرحنا عنه. بعد ما راح نفتح التطبيق، تمام شباب، مثل ما تشوفون بعد ما فتحنا التطبيق اول شغلة تخلصنا منها رقم الهاتف الخاص بالدولة اللي كانوا ودين على غير صفحات. هنا شي يقول لك، هنا يطلب منك مهام بعد ما تحمل التطبيق. مثل ما تشوفون install open complete level 8، يقول لك حمل التطبيق وصل level 8 وحصل على 196 نقطة. مثل ما تشوفون هاي عروض موجودة هواي، وكل شوية راح يحدث بالعروض مال التطبيق. فمثل ما شفتوا يعني عندنا عدد هواي نقاط، مجرد تطبيقات تحملها ويعني مطالب صغيرة انت تكملها من خلال ما هو يطلب منك بالتطبيق. فبإمكانكم أيضا تحولون على غير دولة، أعطيكم الثلاث دول اللي ممكن تحولون بيها تحصلون على عدة عروض. عندنا الولايات المتحدة، وعندنا أيضا تركيا، وعندنا أيضا ألمانيا. هي هاي العروض اللي بإمكانكم، هاي الدول اللي بإمكانكم يطلع منها هواي عروض. فمثل ما تشوفون راح نحول على United States الثانية حتى تطلع لنا بعد العروض. هو طبعا كيشي اكيد بعد ما نشغل VPN مباشرة ما راح تطلع لنا العروض كلها، راح يبدأ شوي شوي يحمل بالعروض. طريقة العمل على التطبيق كلش سهلة وما يراد لها تعب. اتعبوا على التطبيق لأن تطبيق صادق 100% وتطبيق كلش سهل. مثل ما تشوفون حاليا عندنا فقط 4 عروض لأن راح يحمل العروض، وراح نسوي هيك احنا وراح نرجع على التطبيق لحد ما انه يبدأ تحميل العروض الخاصة بالتطبيق. مثل ما تشوفون الولايات المتحدة. تمام، اذا طلعت لكم هاي العروض شنو الشي اللي تسوونه؟ تخرجون من التطبيق، ترجعون على VPN، تختارون الدولة United States، لان United States هي افضل VPN اللي يكون متصل بيها، لان نطلع بيها كل العروض. فمثل ما تشوفون حاليا راح نحول. تمام، بعد ما حول VPN راح نرجع على هذا التطبيق الخاص بينا. تمام، مثل ما تشوفون حاليا راح يبدأ يحمل بالعروض شوية شوية. فهي طريقة حمل التطبيق هي مجرد تحمل تطبيقات ومطالب هو يعطيك اياها تكملها داخل التطبيق. راح نيجي على هذا الخيار ونيجي على الخيار السحب مثل ما تشوفونه، راح نضغط على هذا ال rewards. طلعت لنا هاي العروض مثل ما تشوفوها. عندنا بطاقة Google Play 10 دولار، بطاقة Google Play 10 دولار ب6000 نقطة فقط، 6000 نقطة فقط. هاي خلوها كتابة، هاي ما عاد شي مو مهم. بعد ما تجمعون 6000 نقطة من هذا التطبيق تجون على هذا الخيار هذا اللي تشوفونه، تضيفون ايميلكم وتضغطون على ال redeem، وخلال يومين او يوم واحد تصلكم البطاقة على الحساب الخاص بكم. هذا كان شرحنا لهذا اليوم، ان شاء الله عجبكم الشرح، واذا عجبكم اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الاشعارات ولا تنسون ال like. وبالختام كان معكم حمودي من قناة حمودي MF، تقبلوا تحياتي في امان الله. I want your love, se dashnin time garante ke. A din sa jam tu e ndjej.